السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أعزائنا المشاهدين، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة هذا اليوم بعنوان كيف نجهز الحمام للمعارض والمسابقات. إخواني، بداية يجب أن نتكلم عن أهمية امتلاك المربي لساس حمام جيد. لماذا إخواني؟ لأن الساس الجيد أو مواصفات الحمام جيدة هي اللي بتوصلنا للمعارض. يعني إذا ما عندنا ساس جيد بننتج فراخ عادية ما نقدر نوصل من خلالها، وإذا وصلنا بيتم إقصائنا من أول التصفيات. لذلك إخواني أحاول تعرض في هذا الفيديو المقطع الأول هذا سوف نتكلم عن ضرورة الساس الجيد، ثم نوعية الإنتاج، ثم ندخل في الموضوع اللي هو تجهيز الحمام للمعارض. لاحظوا معي إخواني، ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه طيور مميزة جدا، الله يبارك لأصحابهم. ما شاء الله تبارك الرحمن، كورونجو مواصفات قياسية تبارك الرحمن، الله يبارك لراعيه، كشكي ستاندر. إذا إخواني، هذه النوعيات من الفصائل تقدر تنتج منها نوعيات جيدة. هذا الطير لأخونا مروان البارج، اللهم بارك. إذا إخواني، كما تشاهدون يجب على المربي أن يتعلم نقاط القوة في كل فصيلة مستهدف انه يشتغل فيها ويدخل المعارض، فلازم تتعلم وتتعمق، تكون انت الحكم. انا اقول دائما ان الفوز في المعارض يعني معادلة بسيطة: حمام جيد، مربي جيد، تحقق القاب. لاحظوا ما شاء الله، هاي كلها الطيور تقدر تنتخب منها فراخ وتشتغل عليها وتجهزها للمعارض. إذا إخواني، لاحظنا في هذه المادة كيف أن الأساس الجيد يعطي إنتاج جيد. أتمنى التوفيق للجميع. إذا إخواني، تكلمنا في الفقرة السابقة عن أهمية الساس الجيد لإنتاج حمام جيد حتى نستطيع الدخول للمعارض وتحقيق مراكز جيدة. الآن نبدأ برنامج 3 شهور لتجهيز الحمام. الأسبوع الأول إخواني نعطيه فيتامينات وحبوب الإيدل، وحتى نحفز الطيور انها تبدل، لانه بعدنا عندنا 3 شهور، فنبغي الطيور انها تدخل في التبديل حتى ما نتأخر يعني، ويكون عندنا ضيق في الوقت، ويمكن شيء من الطيور ما تجهز. فاحنا خلاص الاسبوع الاول اخواني نعطي فيتامينات، حبوب الإيدل كما تشاهدون اخواني، ونعطي تحصين ضد مرض البراميسكو الخطير كما تشاهدون. الجميع يعرف الجرعة 0.2 ملي في الرقبة. بهذه الطريقة يا إخوان اللي أنتم تشاهدون، حتى ما نتفاجأ بالطير سبحان الله نصاب بالصرع، فالاحتياط واجب. الأسبوع الثالث راحة ونتف جميع الريش للطيور إخواني، لأنه خلاص تقريبا باقي شهرين، فلازم الطيور كامل نجهزها حتى تبدل الريش. ونعطي تحصين ضد الكنكر، كورس الكنكر اللي هو المعروف، نعطي الطيور المستهدفة للدخول للمعارض نعطيها كنكر. وبخبركم بعدين كيف نعطيها كنكر مرة ثانية قبل ما ندخلها المعارض. تشاهدون إخواني هذه الطيور ما شاء الله تبارك الرحمن، مواصفات قوية. لاحظوا الريش إخواني، لمعان الريش، صفاء الريش، نقاء اللون. فهذا ما يجي إخواني إلا بالتغذية الجيدة، البذور المتنوعة كما تشاهدون إخواني. أهمية التغذية يعني مهمة جدا جدا وضرورية، التغذية، البذور، الشعير. أنا أنصح تضيفون العلف، ليش؟ لأن 80% من البروتين يحتاجها الريش سبحان الله، والأملاح. فالريش يحتاج 80% من البروتين، يعني يستنزف من الطير. فأنا أنصح أنها تكون بذور وعلف وشعير. شعير ممتاز فيه ألياف، وإن شاء الله النتائج جيدة يا إخواني. إذا تكلمنا إخواني في الفقرة الأولى من هذه الحلقة عن أهمية امتلاك المربي لنوعيات جيدة من الحمام، وفهمه الصحيح للمواصفات القياسية لكل سلالة مستهدف أنه يشتغل عليها، ويكون دائما مشارك في المعارض ويحقق نتائج طيبة. لا يمكن تحقيق إنجازات بحمام عادي وإنتاج عادي، فلذلك أؤكد على أهمية السلالات الجيدة. تكلمنا أيضا في الفقرة الثانية عن برنامج 3 شهور لتجهيز الحمام. أول شهر تكلمنا عن إعطاء الفيتامينات، نبدأ دائما بالفيتامينات.
حتى نحفز جميع الطيور، اللي بتبدل واللي ما تبدل خلاص نمنع الفيتامينات. بعض المربين الكبار واللي لهم خبرة طويلة يمنعون الفيتامينات نهائيا، ما يعطوها، لأنه ممكن يتأخر طير يفاجئك ويبدل ريشه في وقت متأخر وما تلحق عليه تجهزه. لذلك الفيتامينات إما أنك تعطيها في البداية من وقت بعيد عن موعد المعرض، أو أنك ما تشتغل على الفيتامينات نهائيا. إذا إخواني المفروض نكون وصلنا لهالمستوى من الحمام، ونبدأ في المرحلة الثانية. تكون باقي لنا شهرين تقريبا على المعرض، خلاص نبدأ نجهز الطيور تبدل، نعطيها التغذية الجيدة ونظام السباحة مثل ما تشاهدون بالبخاخ، ما نستخدم نظام الأحواض العادي، ونضيف خل التفاح كما تشاهدون مع الماء في البخاخ، ونرش على كامل جسم الطير بالرش. ما نستخدم الأحواض العادية نهائيا حتى ما يتكسر ريش. نستخدم البخاخ إخواني في السباحة للطيور، ونضعهم في أقفاص في الشمس. هذا فيديو لبعض من طيوري في الجمع، اللهم بارك، والقليل من اللي عندكم إخواني. ما نستخدم نظام السباحة في الأحواض العادية هذا نهائيا، لأنه يكسر ريش وإحنا نجهز طيور للمعارض. نستخدم البخاخ أفضل كما تشاهدون، نرش على الطيور ونضعهم في أقفاص، نعودهم على الأقفاص، ونرش الحشرات كل 15 يوم. نستخدم الأدوية المخصصة للرش بالحشرات حتى تكون طيور نظيفة وما فيها لا حشرات ولا شيء. مثل ما تشاهدون إخواني المفروض نكون وصلنا لهالمستويات قريب المعرض. لاحظوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا في هذا الموضوع، في هذه الحلقة أعطيت سلالة البومة الصينية كمثال، ويمكن التعميم على جميع الفصائل. هنا إخواني حاولت أقدم شرح سلالة البومة الصينية كشكي. طبعا الطيرة هذه مش مثالية كمقاييس قياسية، وإنما فيها بعض العيوب وتحتاج تطوير، مثل نزول واضح في الشال، ولكنها ممتازة بشكل عام ومناسبة للشرح. وما نعترض إخواني على لجنة التحكيم مهما كانت النتائج. في النهاية الحكم هو متخصص وهو يعرف أكثر منا. يوم أنا فزت وصاحبي فاز في المعرض الثاني، أو اليوم فاز صاحبي أنا، بكرة يمكن أفوز، وهكذا هي. والمعارض أصلا وجدت لكي نتعلم إخواني، بغض النظر عن النتائج عن الفوز، وجدت للتطوير، وجدت لثقافة التعاون والاستفسارات مع الحكام والمربين الكبار. والمعارض هي احتفال في ذاته، وهذا الأساس. هنا نقاط التحكيم على البومة الصينية، التحكيم الدولي. بتكلم عن النقاط الأساسية وهي نقاط القوة. حاول تدخل أي طير، الصدر يكون ممتاز، الخط يكون واضح. الصدر طبعا فوق الخط وتحت الخط 17 نقطة، البنطلون 17 نقطة. البنطلون يكون واضح بشكل مميز. الشال بحيث انه ما يطوف العين، الشال 17 نقطة. الذيل مع الجناح تناسق 8 نقاط، ويفضل ان الذيل يكون لما تشوفه من الخلف يبين كأنه ريشة واحدة. فهذه جدا هي المواصفات المهمة. اللون ووقفة الطير ونقاء، وهذا كله تقييم للحكم 10 نقاط، يعني بيكون تحكيم كامل 100 نقطة بالنسبة على الستاندر. بالنسبة لفصيلة المفتل، بعد ما يتم التحكيم على ستاندر طير تضاف 20 نقطة للوردة. وطبعا الوردة المثالية هي اللي تكون دائرية بشكل كامل، وبدون ما يتدخل المربي انه يعدل في الوردة، تكون واضحة للمشاهدين وزوار المعرض والحكام، على اساس انها وردة عادية جميلة بدون اي تعديل، بدون اي تدخل بشري. اذا اخواني المفروض هنا نكون خلاص وصلنا لهالمستويات. خلاص جهزت الطيور، نعودها على آخر أسبوعين على الأقفاص مثل ما تشاهدون، مثل أقفاص المعارض. نعودها على الهدوء، تثبت وتكون الطيور ما تخاف. نحاول نلمس الطير. لاحظوا ما شاء الله هنا صفاء اللون، نقاء السلالة. كل مربي حمام جيد يثق في طيوره، ولا تقدم أي إضافات ما لها داعي للحمام قبل المعرض، فيمكن يكتشفك الحكم أو لجنة التحكيم، وهذا أمر وارد، ويتم استبعاد طيور كانت جميلة أساسا. عرضنا إذن إخواني خلال هذه الحلقة موضوع شامل عن تجهيز الطيور. تكلمنا بداية عن امتلاك المربي لساس جيد، تكلمنا عن أساسيات التجهيز، الفيتامينات والتغذية وكثير من الأمور إخواني، وسباحة الطيور، الحشرات. تكلمنا عن كثير من الأمور. شرحت نقاط التحكيم، اخترنا البومة الصينية كمثال.
عرضنا طيور قوية حتى الهاوي ياخذها كمقياس ويشتغل بشكل صحيح. يمكن أنا نسيت إخواني بعض النقاط أو الجزئيات. فمثلا حد من المربين يمكن يقول ليش برنامج 3 شهور؟ أنا يمكن أخذ الطير من قفص ودخلها على طول بدون تجهيز ولا شيء ويحقق مركز صحيح. من الممكن، لكن بنكون اشتغلنا على الحظ. أنا هنا أقدم موضوع شامل متعارف عليه سواء محليا أو دوليا، موضوع تجهيز الطيور، موضوع الريش. أصلا موضوع التبديل والريش هذا يحتاج للتحكيم مهما كانت القرارات. وتكلمنا عن كثير من الأمور إخواني اللي تفيد الهاوي والمربي، والمعارض وجدت للاحتفال إخواني والتعاون والمشاركة والتعلم. وشكرا لكم إخواني على المتابعة، وأتمنى لكم التوفيق.